Salut les amis, j'espère que vous allez bien. معكم عزيزي مرحبا بكم في فيديو جديد او في درس جديد من دروس تعلم اللغه الفرنسيه. الا كنت انت ولا انت اول مره تشوف القناه ديالي تنقول لك مرحبا بك في القناه ديالي ما تزينتي الهدف ديالها تعليمي 100%. ما تنساش تابونا تفعل الجرس باش توصلك ديما الجديد وباش تستافد من الدروس الحصريه اللي تنحطها سيغ ماشين هكا ان شاء الله باش تتعلم هاد لا لونغ بواحد لا فاسون اللي هي سامبل و افيكاس. غادي نبداو ان شاء الله على بركه الله واحد السلسله اللي هي زوينه ولا محاله غادي تعجبكم، انا متاكد انها غادي تعجبكم. هاد السلسله عندها علاقه بلا كومونيكاسيون، ما غادي تقرب بهذيك الطرق التقليديه، غادي نديروها بواحد الطريقه اللي هي انتراكتيف، الوغ اللي هي تفاعليه. كيفاش تفاعليه؟ غادي يكونوا دي فيديو ما غادي يكونوا فيهم انت اللي خصك تجاوب على لي كيسيون اللي تنطرح لك. حنا تنعرفوا بان لا كومونيكاسيون اغلب الاحيان هي سو سون دي كيسيون اي دي ريبونس. اتفقنا؟ يعني الا تعلمتي تسول وتعلمتي تجاوب ولا تعلمتي تجاوب على السؤال ولا تعلمتي تو، يعني هنايا تتولي كابابل انك تدخل في دون اون كونفرساسيون. هكا بكل بساطه غادي تحاول غادي تناقش مع الناس وغادي توافق وما غاديش يبقى عندك اشكاليه في هذه اللغه هذه. بزاف ديال الناس باش يطرح عليهم سؤال ولا شي حاجه تيتبلونطاو ما تلقاوش لي مو ولا لي تاعهم كيفاش يعبروا على هذاك الحوايج اللي عندهم هما لداخل. بارفي. اليوم ان شاء الله غادي نبداو بالحلقه الاولى ولا الدرس الاول. ركز معايا نعطيك السر حيت اول مره خصني نشرح لك. دابا انا نورمالمون غادي يكونوا دي زيكزارسيس، هاد لي زيكزارسيس خصك انت تجاوب عليهم، يعني خصك دابا تجبد اجنده ولا تجبد دفتر ولا تجبد شي حاجه وتقيد فيها اي سؤال غادي نسولو لك انت غادي تجاوب عليه. فاش غادي تجاوب عليه انا عاد غادي ندير التصحيح ديالو، عاد غادي انا نجاوب عليه وانت غادي تنوطي لراسك شحال جبتي وتخلي لي في لي كومونتير شحال جبتي. غادي يكونوا 5 ديال لي فراز، 5 ديال لي فراز اللي غادي نعطيكم، يعني خصك تكتب لي تحت في لي كومونتير شحال جبتي هكا باش نشوف واش الناس سون انتريسي لهاد الكونتوني هذا ولا هاد لا سيري اللي غادي نبدا. اتفقنا؟ يعني غادي تجاوب وفي الاخر غادي تجمع شحال عندك من جمله وما تغش ما والو، ما تمشي لا تقلب لا في ابليكاسيون لا والو، حاول دير من راسك. وانا اي حاجه غادي نكتبها لكم غادي نشرح لكم علاش درناها بالتفاصيل باش هكا تعلموا بزاف ديال الحوايج في نفس الوقت، نتعلموا الغرامير لا كونجيغاسيون اي اوسي لا كومونيكاسيون. بارفي. اتفقنا؟ يعني غادي نعطيكم دي كيسيون غادي نسولكم باللغه العربيه نتوما غادي تحاولوا تترجموا باللغه الفرنسيه في الدرس ديال اليوم. ركز معايا لا تكستر. وحاجه وحده اللي غادي نطلب منكم بارطاجيو لا فيديو باش كلشي يستافد ان شاء الله. ركزوا معايا نعطيكم السر. غادي نبداو باول باش ما نطولوش في هذا الانتروداكسيون. غادي نبداو باول كيسيون ولا اول جمله غادي نعطيكم. ركز معايا كتبها بالعربيه ومن بعد دير لها الترجمه. انا نكتبوها باللغه العربيه. لماذا كنت غائبا بالامس؟ لماذا كنت غائبا بالامس؟ لماذا كنت غائبا بالامس؟ علاش كنت غايب البارح؟ علاش كنت غايب البارح؟ الجواب ديالها كنت غائبا لانني مريض. فهمتنا؟ الوغ لماذا كنت غائب؟ علاش كنت غايب البارح؟ كنت غايب البارح حيت كنت مريض. مزيان. دابا انا بغيتك هذه دير لي الترجمه ديالها، غادي نعطيك 30 ثانيه دير لي الترجمه ديالها الله يعطيها ليك وكتبها عندك باش فاش انا غادي ندير التصحيح غادي تشوف واش عندك صحيحه ولا خطا. الا لقيتي خطا، الا كان خطا غير في الاورتوغراف ماشي مشكل، الا كان غير في الكلمه ما كتبتيهاش مزيان ماشي مشكل. اما تنهضروا الا كان في الكونجيزون ولا كان في الغرامير ديك الساعه خطاتي. اتفقنا؟ الوغ عندكم 30 ثانيه كيقول لكم كتبوا لماذا كنت غائبا بالامس؟ كنت غائبا لانني كنت مريض. اتفقنا؟ بارفي. غادي نحاولوا نجاوبوا دابا على هاد لا فراز هادي. هنا ركز معايا. لماذا غادي نحاولوا نبداو باي حاجه، قلت لكم اي حاجه غادي نشرحها لكم. لماذا باللغه الفرنسيه تنقولوا بوركوا. كنت غائب بالامس. بوركوا كنت لو فيرب ات في لامبارفي tu étais. غائب هي ابسون hier اللي هي بالامس ولا البارح. Pourquoi tu étais absent hier؟ لماذا كنت غائبا بالامس؟ اللي بغينا نقولوها للبنت لماذا كنت غائبه تنقولوا absente وتنزيدوا او على فان. اتفقنا؟ كنت غائب لانني مريض. مثلا j'étais absent parce que j'étais malade. اتفقنا؟ alors pourquoi tu étais absent hier؟ j'étais absent parce que j'étais malade. اتفقنا؟ كنت غائبا بالامس لانني كنت مريض. مزيان، هذه هي الترجمه الصحيحه. اتفقنا؟ يعني هاد ستركتور ولا هادشي هنا باسكو نقدروا ما نديروش باسكو، تقدر دير كار، تقدر دير بويسكو، يعني هادو كلهم حوايج اللي تيمشيو لانني، يعني هنايا لا كوز.
مزيان. اتفقنا؟ حاولوا تنقلوا معكم هادشي اللي عندكم بالسهل. غادي ندوزو لحاجه اخرى، نتمنى لكم تكونوا جبتوا هذه صحيح. غادي ندوزو لحاجه اخرى، مثلا غادي نقول لك مثلا هل اشتريت الخبز؟ هل اشتريت الخبز؟ نعم اشتريته. نعم اشتريته. الوغ عندك 30 ثانية ولا 30 سكوند. هل اشتريت الخبز؟ واش شريتي الخبز؟ نعم اشتريته. هنا راه خصني ندخل ضمير. اشتريته، هاد الهاء تتعود نورمالمون على الخبز. اتفقنا؟ هاي هاد الهاء تتعود نورمالمون على الخبز، يعني خصك تدخل ضمير، ما ديرليش التكرار، حيت اون يوتيليز لي برونون بوغ ايفيتي لا ريبيتيسيون. بارفي. كتب 30 ثانية عندك، حاول تكتب الله يخليك. تنحاول ندير دي فراز اللي هما سامبل كلشي يقدر يجاوب عليهم. كنتي مبتدئ، كنتي متوسط، كنتي افونسي، تقدر تجاوب على هاد لي كيسيون هادو. غادي نجاوبو. بارفي. هل أداة استفهام تنستعملوها. هل اشتريت الخبز؟ اسكو اشتريت. اسكو هنا لو فيرب acheter مالو في لو باسي كومبوزي. Tu as acheté. Est-ce que tu as acheté du pain? Du pain. Est-ce que tu as acheté du pain? Pain هو الخبز. نعم اشتريته. Oui. اشتريته. هنا عندي pronom. Oui. Je. عقلاتكم الساعة. Je n'ai acheté. هنا حيت عندي جي تندخل هاد اون، حيت هادي جو نورمالمون تتمشي هاد الاو تتبقى جو ني اشتي. وي جو ني اشتي. اتفقنا؟ نعم اشتريته. حاولوا تعقلوا راسكم السر على هاد الجمل، وعقلوا لا طريقه كيفاش ندير الترجمه بكل بساطه. تنستعملوا قواعد اساسيه اللي هي بسيطه، ما كاينش شي حاجه اللي هي صعيبه. هاد الادوات كلهم، هاد الحوايج علمتهم لكم وقريتهم لكم، الا كنت تتبع الدروس ديالي غادي يجيك هادشي ساهل. فهمتوا؟ غادي ندوزو مثلا لجمله اخرى. نقول لك باغ اكزومبل نعاودو هل تكلمت مع أمك؟ مثلا هل تكلمت مع أمك؟ نديرو نعم تكلمت معها. نعم تكلمت معها. الوغ هل ديجا عندنا اللي هي اسكو. هل تكلمت مع أمك؟ نعم تكلمت معها. هاد معها راه تتعود نورمالمون على الأم. اتفقنا؟ هذا حتى هو غادي نخدمو واحد الضمير اللي تيمشي مع هاد الحوايج هادو. اتفقنا؟ حاولوا تعقلوا على راسكم سنه. عندكم 30 ثانيه، حاولوا تجربوا عليها، راه ساهله ماشي شي حاجه اللي صعيبه. هاد الحوايج ديجا كنا درناهم وتنعاودوا هاد الحوايج، يعني قواعد علمتهم لكم ديجا. يعني اللي تيتفرج الفيديو ديالي غادي يقدر يجاوب. حاولوا عندكم 30 ثانيه، جربوا الله يخليكم باش ندوزو للتصحيح ديال هادشي هذا. الوغ هل تكلمت مع امك؟ نعم تكلمت معها. كيف تتشوفوا راه نقدروا نبدلوا. هل تكلمت مع اخيك؟ هل تتكلم وهل ستتكلم؟ يعني تنبدلوا غير الازمنه وتيتبدل تنبدلوا الازمنه، يعني لا كونجيغيسيون، وتيتبدل هنايا مع من، وهنا تتولوا عندي بزاف ديال لي فراز نقدروا نخرجوهم من جمله واحده. فهمتوا؟ هاد لي فراز هادو نقدروا نعبروا بزاف. هل اشتريت الخبز؟ هل اشتريت الحلوى؟ هل اشتريت الفواكه؟ هل اشتريت، فهمتي ولا فهمتي؟ هل ستشتري الخبز؟ هل ستشتري الحلوى؟ هل ستشتري الادوات؟ فهمتوا؟ اكسيتيرا. كاينين بزاف. نديروا ترجمه. اسكو تكلمت. Le verbe parler في le passé composé. Tu as parlé. Est-ce que tu as parlé à ta mère? كاين اللي يكتب avec. حتى هي صحيحة، mais c'est mieux يكتبوا à ta mère. هل تكلمت مع أمك؟ Est-ce que tu as parlé à ta mère? Alors la réponse oui. حيت عندي نعم. Oui. ركز معايا. تكلمت تنديرو je، وهنا عندي حيت عندي الباسي كومبوزي اي، وهنا بارلي في الباسي كومبوزي. اتفقنا؟ الوغ ولكن هنا معاها، هنا عندي واحد الضمير اللي هو لوي. هاد لوي وقتاش ندير هاد الضمير؟ فاش تيكون عندي هنا شي حاجه عندها وتيجيني هذاك الضمير هو، فهمتوا؟ تيكون مسبوق، هذيك الكلمه تتكون مسبوقه افيك اكسون، تقدروا نعبروها بلوي. الا كان مفرد في لوي سواء مؤنث او مذكر تنديروا لوي، الا كان جمع تنديروا لوغ بلا اس بلا والو. اتفقنا؟ حاولوا تقولوا وي je lui ai parlé. الوغ عقلوا راسكم السر. تنتمنى الفكره تكون واضحه. ديروا لي هذا راه كل واحد، هذا راه واحد، هذا راه جوج، 3 4 5 6. الوغ راه 6 فراز هنايا عطيتكم. فهمتوا؟ نتمنى الفكره تكون واضحه. كتب لي في لي كومونتير شحال جبتي صحيح. كتب لي في لي كومونتير شحال جبتي صحيح باش نشوف النيفو ديالكم واش راكم غاديين مزيان ولا لا. وهذه غير البدايه، باقي
جمل اخرى، باقي عبارات، باقي بزاف ديال الحوايج. كل مره غادي نحاول ننوع لكم، كل مره غادي ندير لكم حاجه. تقريبا هادشي غادي نبدا نحطوه كل نهار باش هكا تخدموا معايا ا ديستونس، دي كور انتراكتيف اول مره غادي يكونوا. يعني غير وجد لي راسك وغادي تتعلم هذا العام اللغه الفرنسيه ان شاء الله باذن الله كيف ما تعلموها اللي قبل منكم. حاجه وحده اللي تنطلب منكم هي تبارطاجيو لا فيديو باش تعمل الفائده مع لا فامي ديالكم، لي زامي ديالكم وفي لونطوراج ديالكم. كان معكم عزيزي الى اللقاء بكم فيديو جديد ودروجيه تنقول لكم السلام عليكم.